اللهم برد قلبي بالثلج والبرد والماء البارد. اللهم نقي قلبي من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد ويحيي ويميت، وهو حي لا يموت، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. اللهم أطعم من أطعمني واسقي من سقاني. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرني في مصيبتي وأخلف لي خيرا منها. الحمد لله الذي أطعمني هذا ورزقانيه من غير حول مني ولا قوة. السلام عليكم أهل الديار من المؤمنين والمسلمين، وإنا إن شاء الله بكم لاحقون. نسأل الله لنا ولكم العافية. بسم الله تربة أرضنا بريقة بعضنا، يشفى سقيمنا بإذن ربنا. اللهم متعني ببصري واجعله الوارث مني، وأرني في العدو ثأري وانصرني على من ظلمني. بسم الله الكبير نعوذ بالله العظيم من شر عرق النعار ومن شر حر النار. اللهم مصغر الكبير ومكبر الصغير، صغر ما بي